مرحبا يا حلوين، كيفكن؟ اشتقت لكم كتير ورجعت لكم فيديو جديد. اليوم من الصبح سمعت صوت بغرفة الأولاد، فرحت على غرفة الأولاد ولا شفتهم عم ينظفوا شبابيك غرفة الأولاد. قلت كتير كتير منيح، معناتها اليوم لازم أعزز غرفة الأولاد على الشتوية بعد تنظيف الشبابيك من برا، بقى أنا منظفهم من جوا. مثل ما كنتم شايفين كان في شركة هن بيعلقوا حالهم وبينظفوا من برا. يا الله الله يحميهم يا رب. والله أنا كتير هيك بخاف من هذا المنظر ودائما اتذكروا قديش نحن بنعمة عن جد في شغل كتير صعب. مثل هذا الشغل كتير صعب اللي عنده فوبيا من المرتفعات وشلون بده ينظف وهو بيخاف مثلا. حبيت اليوم أشارككم من الصبح شو بعمل. هلا أول شي في بغسل وفرش أسناني وبعدين بتوضى، وبحب إنه مثلا إذا كنت أنا مصلي الصبح، لأنه أنا بوصل الأولاد على المدرسة وبصلي الصبح، فبقعد بقرأ قرآن بكل الساعة ما أذان الظهر عنا، فبتوضى وبروح بقرأ قرآن هيك بهدوء قبل ما يجوا الأولاد، لأنه أحلى فرصة هي فرصة هاي. بحاول دائما اني اقرا صفحه او صفحتين او اكثر حسب ما يتيسر لي. بعدين بقوم هيك برتب غرفتي على هدوء وعلى مهلي، وبعدين بحاول اعمل شغلات كنت حابه اعملها بس ما عم بقدر اعملها من كتر الشغل والضغوطات. فلما بيكون عندي وقت بعملها، خصوصا الصبح بيكون عندنا فرصه كبيره. فكنت حابه اعمل الكريم الشتوي. هذا الكريم شان اللي عنده اكزيما، اللي عنده اشعب، اللي عنده هيك بشرته بتصير هيك بالشتاء جافة. فهذا الكريم فظيع لإلكم. فأول شي مثل ما شايفين بجيب دهن القطن اسمه فازلين، وبنحط معلقة كبيرة نشا، بس أنا النشا كان بقى عندي قليل. وبعدين بحط كمان زيت اللوز، بحركهم كتير كتير منيح، وبستخدمون لإيدي لرجلي، حتى إذا بدكم جسمكم إذا فيه أشب كمان فيكم تستخدموا. مثلا إذا استخدمته لإيدي وإيدي كتير تعبانين بعدين بلبس كفوف، وجربوا قولوا لي رأيكم، كتير رح تلاقوا فرق. مو بس هيك رح يعطيكم تبييض، لأنه النشا بيعطيه مبيض للإيدين، بتحسوا الإيدين صارت ناعمة وبيضة أكتر كل ما استخدمتوه أكتر. كل ما استمرتوا باستخدامه رح يفرق معكم، خصوصا اللي عندهم أكزيما وعندهم مشاكل بالجو لما بيصير شتوي أو الجو بيصير شتاء وجاف. فهذا حل كتير منيح، وعملوه هيك قبل ما تناموا، والبسوا جرابات أو البسوا كفوف وناموا وشوفوا الفرق بعدين. يا بنات البندورة صارت جاهزة ولازم أطفها مشان تطلع بندورة جديدة. قديش مبسوطة بالنتيجة، الحمد لله يا ربي. وأنا عم أطف حاسة الشعور كتير حلو، إنجاز. ويا ريت أقدر أذوقكم البندورة. طلعت البندورة كرزية طيبة كتير ولذيذة، أنا توقعتها تكون عادية بس طلعت عن جد رائعة وظريفة وحاسة بإنجاز. ما في أحلى من فطور العطلة، فقررت اليوم على الفطور إني أعمل لهم بيض بالتوست. وبعدين قلت لحالي التوست اللي زاد رح أعمل فيه بيتزا كمان رح يحبوه الأولاد. جبت هالتوست وقطعته مثل ما انكم شايفين بشكل مثلثات وحطيته بالطواية، فطلعت الطواية صغيرة فقررت أحطه بالطواية الأكبر. مثل ما انكم شايفين اللي زاد معي من التوست كمان سويتها مثلثات، شايفين؟ وهون حطيتهم بصينية الفرن تحت ورقة زبدة عشان أعمل توست البيتزا مثل ما قلت لكم. اكتسبت وصفتين بالتوست وبسرعة وسهلة.
هون بعد ما فقست البيض وحطيت له الملح، هون حطيت السمنة بالطواية، وبعدين بعد ما حميت هون حطيت فوقها مثل ما شفتوا البيض. بعد ما أحط البيض ببلش أصف التوست فوق البيض بهالطريقة. بدنا نسكر عليها بعدين ونخلي هيك يمتص التوست البيض، وبنفس الوقت ما يبقى فيه بيض عشان نقدر نقلبها بهالطريقة. هون كان عندي التوست التاني جاهز، فهون يا اما بتستخدموا صوص البيتزا، بس كان ما متوفر عندي فاستخدمت كاتشب. هلا صوص البيتزا اطيب اكيد، بس اذا ما متوفر يوجد من موجود، فكان موجود الكاتشب مشينا عليها. مثل ما انكم شايفين رح ادهنها مثل العادة، وبعدين احط فوقها جبنة، وتحبوا شو بدكم زينوه. فانا زينتها ببندورتي اللي جبتها واللي قطفتها معكم، وكنت مبسوطة عن جد وانا عم زينها، وطلعت عن جد طيبة. حتى الأولاد أكلوا البندورة وهنا مبسوطين، ماما هي بندورة البرندة، هي بندورة اللي زرعتيها. عن جد شعور تاني. هون بعد ما نشف البيض، هون بدي بلش اني حاول بالمعلقة اقلب التوست للطواية مثل ما كنتم شايفين. شوفوا شكل البيض شلون طلع. هلا بعد ما قلبته بحط جبنة الموزاريلا، وبعدين شو بتحبوا تضيفوا فيكم تضيفوا. في ناس بتحب تضيف مثلا مرتديلا شغلات تانية، فيكم تضيفوا إذا حابين. فأنا ضفت بندورة، البندورة اللي قطفتها فحبيت تضيفها جواتها، فكانت والله كتير طيبة. جربوها لهي الطريقة، لذيذة وطيبة وراح تحبوها وسريعة، وهيك على الفطور غير شكل. بعدين مسكرهم على بعض عشان تدوب الجبنة مثل العادة، ونقطعها للتوست فوق بعضهم، فيصير عنا شريحة توست مع البيض بهالطريقة. يلا شام وعمر تعالوا جيبوا كراسيكم تعالوا. بسم الله. طيبة؟ طيبة في الجو. توست بالجبنة والبيض والبندورة. بندورة هي شغلنا. زراعة بالبيت. يلا شكلها بتشهي. بسم الله. هون يا بنات فتت على غرفة الأولاد، وهون بقى بتشوفوا شغلات ما شفتوها من قبل. قد ما حاولتوا، هلا أنا أولادي معلمتهم يساعدوني بالبيت، فاللي متابعني على ستورياتي بالفيسبوك ولا على الحالات ولا بسناب شات وين ما رحتوا بتشوفوا إنه دايما بيساعدوني. شام تنشر الغسيل، شام بتضب الجلاية، بتضب الجليات، عمر مثلا بضب غرفتي، بضب غرفة النوم. يعني الكل بتساعد بالبيت. يعني هون عندي أنا بحب إنه الولد يتعلم من هو صغير يساعد
يساعد أمه، وإنه مثلا إذا أكل أكله هو اللي مصحن وراه، لأنه من هلأ التعليم كتير مفيد للولد. بتحسوا بس كبرتوا بالعمر عن جد أولادكم بيكونوا حناين عليكم بيساعدوكم، أنا هذا اللي بحسه. فالمهم فهون لما فتت على الغرفة أنا شو بعمل بالعادة، بس يرجعوا المدرسة إنه ما مشكلة، لما يروحوا على المدرسة بتخطوا، بس يرجعوا برتبوا خطهم وغرفتهم. أكيد التنظيف الماكنة أنا بنظفها، أو التعزيل الماكنة. بس أحيانا مثلا بدي تكنيس كمان بخليهم يكنسوه، إذا ما عجبني تكنيسهم معلش بيتعلموا شوي شوي. فهون والله فتيت لقيت هاللزقات وقعدت أمسح وأشيل هاللزقات ونظف تنظيفة ماكنة وأشيل الشراشف. شوفوا حتى الشام هون قلت لها خدي امسكي هاي الفوطة ويلا امسحي كل شي جوا، يعني أنا ما بطلع على الطابق الثاني وخليه هي تمسح وتنظف. شام ماكن انتك ماكن، فهمتي؟ عمر جيب لي الليفة لأشيل هدول. شو يعني؟ ليفة المطبخ. أكتر شي تعبت فيه اللزقات، لدرجة صحت له لزوجي قلت له تعال ساعدني بهاللزقات ما عم بينشالوا. شوفوا هذا اللي كنت حاطته كيس لسحب رطوبة، احنا عنا رطوبة عالية فبيسحب رطوبة من شوم الخزن، مشان ما يخربوا تياب اولادكم. انا بحطه بخزانتي وخزانة اولادي، بجيبه دائما من تيمو وعن جد ظريف ومرتب. فهم بلشت رتب تياب شام وعمر كل واحد من جهة. هاي الخزن بالحيط يعني مع البيت نحن مستأجرينه، يعني هي ما الخزانة نحن جايبين عرفتوا، بس كبيرة وواسعة وبنحط فيها التياب، والحلو فيها بتترتب بطريقة صحيحة، فطريقة تقسيمتها حتى حلوة وبتكون مكينة يعني منيحة. بس من فترة شو صار يا حذركم، وقت الباب الخزانة والله وتقيل، يعني خشبه كتير قوي، فوالله خفت منه. وقع الباب، والباب الثاني كمان بده هيك يعني عزقات، يعني مثل ما بقولوا عزقات تصليح، فعم بنتظر ليجوا يصلحوا لي اياها. واخيرا بلشت البس شراشف التخت. قديش كنت مبسوطه، انه ما صدقت امتى وصلت لهي القصه، انه لبس الشراشف ولبست المخدات ويكون كل شيء نظيف وجاهز. الحافات بدي اغسلهم مع وجوههم كمان بدي اغسلهم. مثل ما شفتوا تخوتوا الاولاد انا حاطه حمايه، هاي الحمايه كتير منيحه. اما الحمايه مع تلبيس الشرشف ما منيحه، بتعطي سخونه وبتعطي الشوب زياده، ونحن هون اصلا بنشغل مكيفات، فهي السخونه ما بننبسط فيها، فإلا إذا كان بلد اللي عايشين فيه برد فبالنسبة لكم جدا عظيمة. مشان هيك أنا من قبل جبت الحماية الكبيرة لتختي، ولقيتها بتعطي كتير دفى فبتزعجكم انتوا نايمين وبتتحرك من تحتكم، ما حبيت أطول. فهي الحماية للأطفال مناسبة وكويسة. هون بلشت كنس وأمسح، وآخر شي بدي مد السجادة وبخ البالفان وهالعطر ملطف الجو، ويكون كل شي جاهز الحمد لله. هون يا حلوين بالليل كنت كتير حابة أعمل حلو، صار لي شي فترة أسبوع بقول لحالي حابة أعمل حلو، شارككم وصفة هيك سريعة وبسيطة، ونفس الوقت هيك لما نفيق الواحد الصبح مع فنجان قهوة غير شكل.
فقلت لحالي ما في غير حلو، صار لي زمان مشتهية اكله، كنت اكله بقربيه بطريقه مو طبيعيه لانه كان يوجد دائما بالسوبر ماركت، كل ما اروح على السوبر ماركت اشتريه. هو حلو تريتشي، فدائما بنباع بالسوبر ماركت بعلب صغيره وكتير طيب كان. فهون مثل ما شفتوا عندي كيك جاهز، حطيته بالقوالب اللي بدي يعني او الصحون بدي اقدم فيها. بعدين هون بلشت احط تشريبة الكيك، هي عبارة عن شو؟ عبارة عن مثل ما شفتوا كريمة شانتيه وقشطة وكمان شوية حليب. بعدين هون ببلش هيك احاول بالشوكة انه ثقب الكيك مشان شو؟ مشان يتشرب. وبعدين هون بشربه، بخليه يتشرب مثل عادي عشان هيك تحسوا الكيك يعني هيك رطب وطيب اكتر، عرفتوا؟ بعد ما ضفت الحليب وهالقصص والتشريبة، هون بدي أعمل طبقة الكريمة. فكريمة شانتي عبارة عن كريمة شانتي وحليب، حسب ورا الظرف شو كاتبينكم قديش تضيفوا حليب وللكريمة، فأنتوا بدكم تطلعوا ورا بالظرف. فمثل ما شفتوا حطيت كريمة شانتي وحليب. هلا بلشت احط كريمه شانتيه مثل ما انكم شايفين، هي الطبقه الثانيه. بس المشكله تعذبت شوي لانه الزبادي اللي عندي صغار وهيك شكل قلوب فصعبه. بعدين بنضيف الكراميل او مثلا بيستاشيو او الشوكولا او صوص الفريز اللي متوفر عندكم. انا ضفت اللي هون الكريم، انا كريمه. ليه؟ لانه انا بحب الكريم كراميل صراحه، ليش كتير بحبه، بحسه أطيب شي. بعدين هون نبلش أحط بكيس الحلواني كريمة شانتي وأرسم هاي الخطوط. وبعدين بدنا نجيب عود الشوي أو نكاشة أسنان ونسوي الشكل هذا اللي هلا رح فرجيكم إياه، شكل بسيط وحلو وعن جد بيطلع معكم مثل شغل المطاعم. شايفين؟ بننزل من لتحت ونطلع لفوق، هيك بننزل من لتحت نطلع لفوق لحتى يصير عنا هذا الشكل. فكتير كتير حلو، وهو كل ما كان يعني الصحن احلى كل ما بتبدعوا اكثر. هلا انا مثلا هون عملت بصوص الفريز لشام، لانه شام بتحب الصوص الفريز كتير كتير، فقلت لحالي بعملها وحده بالفريز. وكمان فيكن تزينوا بطريقة تانية، هي هذا الشكل التاني هو بنسوي على شكل دوائر دوائر ونحن عم ندور مثل ما انكم شايفين. انا هذا الشكل اكتر شي بحبه، شكل الوردة بحسه اكتر شي بحب تزيينه جدا. فمثل ما انكم شايفين نكاشة اسنان بدخل لجوا على شكل الوردة، بيطلع معنا الشكل فظيع. هذا احلى شكل، بحسه احلى شكل، بيطلع احلى شي. شوفوا قديش طلعت حلوة، عن جد طلعت بتجنن. انتوا قولوا لي اي شكل احلى. اكيد انتوا بتشوفوا الفيديو بكم دقيقة بس هو يكون متعوب عليه كتير. في صبية بدي اتشكرها اللي انتسبت بالقناة ودعمتني ماديا ودعمت هذا المحتوى. اي حدا فيكم يدعم هذا المحتوى بالانتساب، وكمان فيكم تحطوا لي لايك، تشتركوا بالقناة، تشاركوا فيديوهات رفقاتكم. وهلا بكم تصبحوا على خير.